تخيل أن تغلق فمك بشريط لاصق طوال الليل. فكرة صادمة انتشرت عبر مواقع التواصل الاجتماعي مؤخراً باعتبارها وسيلة لتقليل الشخير وتحسين النوم، لكن الأطباء يحذرون من أن هذه الممارسة قد تكون خطيرة. صحيح أن التنفس عبر الأنف هو الأفضل، فهو ينقي الهواء ويرطبه قبل أن يصل الرئتين، بينما التنفس عبر الفم يسبب الجفاف والتهابات الحلق وحتى زيادة الشخير. لكن الحل ليس في لصق الفم قسرا، فالدراسات حول هذه الممارسة محدودة جدا وفوائدها شبه معدومة، في حين أن مخاطرها حقيقية مثل تفاقم انقطاع النفس أثناء النوم وصولا إلى خطر الاختناق. ويؤكد الأطباء أن الحلول العلمية موجودة وآمنة، مثل أجهزة توسيع مجرى التنفس أو الضغط الهوائي الإيجابي، وحتى تغيرات بسيطة كالإقلاع عن التدخين أو فقدان الوزن. فبدلاً من اتباع أوهام مواقع التواصل، ابحث عن السبب الحقيقي. فالنوم الجيد لا يشترى بلاصق، بل يبنى بصحة سليمة وعلاج مدروس.